السلام عليكم بونجور ا توس مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو تاع مادفان اللي غادي نهضروا فيها اليوم على لا كوكلوش. دونك لا كوكلوش كيما رانا نشوفوا في هاد لو سيرسو دو برودري سموها بورديتيلا بيرتوسيس. كيفاش نتفكروا هاد الاسم اللي كان يبان لي الاولى معقد؟ دونك ان سيرسو دو برودري اللي فيه ان كوك بير مع ولاده زعما. دونك بورديتيلا باسكو سيرسو دو برودري اللي راه مرسوم فيه مدروس فيه بلوتو ان كوك بير بيرتوسيس مع ولاده. دونك كي لا كوكلوش est un cucubacille encapsulé. كوكو تاني جاية من كوكلوش. كوكوباسي هي زعما ان باسي ان باسي بصح تالمون صغير يشبه الكوكسي هادوك دونك كوكوباسي encapsulé aérobie stricte. ديجا لو سيمبتوم زعما المميز ولا باثوغنومونيك ولا جو سي با تاع الكوكلوش هي لا تو. لا تو تجي من لو سيستيم ريسبيراتوار ياك. لو سيستيم ريسبيراتوار فيه لير. دونك هاد لا كوكلوش اللي هي البورديتيلا بيرتوسيس هاد البكتيري تروح لي بومون. وكيفاش تخرج من لي بومون باش تترانسميزا بلا تو ولا ليترنيومون بلي غود فلوش صح. دونك قالك الي تري كونتاجيوز تنتشر بالخف et se développe par épidémie. دروك ماهيش كاينه بزاف لا كوكلوش. قالك با دو بروتيكسيون ماتيرنو فيتال زعما كون تجي عند لا فام ما غاديش لي زونتيكور ولا ينتقلوا باغ لو بلاسينتا للفيتوس تاعها تما تعاود تجيه من يكبر صح. heureusement قالك الي immunisante. دونك كون تجينا خطره في حياتنا ما تعاود تجينا صاي. دونك الكوكلوش الريسبونسابل تاعها البكتيريا اسمها بورديتيلا بيرتوسيس ولا هيموفيلوس بيرتوسيس. مهم سي ان كوكوباسي كوكو من كوكلوش. دونك كوكوباسي او انكابسولي تاني. دونك تقعد في les poumons donc aérobie stricte transmise par la toux et l'éternuement. Elle est très contagieuse et se développe par épidémie. pas de protection materne فيتال تعاود زعما نورمال تعاود تجي عند الغريان ميم سي ما تجيها. Et elle est immunisante, donc une fois تجينا la coqueluche رانا immunisé صح. هادو لي بوين كلي خاصنا نتفكرهم باسكو كاين ديك يساهم لي طاحو فيها. دونك elle était considérée longtemps comme une maladie d'enfance. بكري كانوا دايرينها بلي تجي غير عند غراوين. après ولاو يعرفوا بلي تجي ميم عند لي زادولت. L'incidence a diminué dans les pays développés parce que qu'il y a la vaccination et tant que les enfants ils le vaccin ou la transmission de l'adulte à l'enfant ou de l'adolescent à l'adulte ou l'adulte يعطيها للenfant يترانسميزيها زعما يعطيها. تفكروا هذا الاكس اللي جايه فوق الغريانه بلي زعما considéré longtemps comme d'enfance وبطلوا من بعد جاي الفلاش ديريكت في عينها تحسب زورو. anyway دونك باثوجيني. دونك لا باثوجيني كيسموها هذيك البورديتيلا بيرتوسيس من تدخل للسيستم ريسبيراتوار من لو ني ولا تدخل لي بومون تسكريتي لي فاكتور دو فيرولونس تاعها اللي هما لي زاديزين ولا لي توكسين. دونك لي زاديزين شدير بيهم تلصق بيهم في الابيثيليوم ريسبيراتوار. دونك مادموازيل بورديتيلا مادموازيل باسكو صغيره وقصيره بورديتيلا لصقت في لي ريسبتور تاع الابيثيليوم تاع لي سيلول تاع الابيثيليوم ريسبيراتوار غادي تبلوكينا لي سيل فيبراتيل ساها. شو من هادو لي سيل فيبراتيل؟ دونك لي سيل فيبراتيل يتحركوا يمينا ويسارا باش يطردوا لو ميوكوس ريسبيراتوار صح. مي هاد كيسموها هادي بورديتيلا غادي تبلوكيهم دونك يقعدوا كيما راهم. اوسي غادي دير لنا اون ليز سيلولير. ابري ما تلصق مادموازيل بورديتيلا في الابيثيليوم الي عليز باش تسكريتي لا توكسين تاعها. هاد لا توكسين غادي دير لنا اون اوغمونطاسيون دو لامبي سيكليك تبيرتوربينا لا سيلول دونك يصرالنا اون نيكروز
للي سيلول هادو والابيثيليوم ريسبيراتوار. les infections كيما لا كوكلوش اللي يديروا لنا اون توكسين اللي فيهم اون توكسين سموهم دي توكسي انفكسيون زعما اون انفكسيون due à la toxine. OK. Il faut savoir aussi que mademoiselle Bordetella تقعد في لي بومون وتسكريتي لنا هاد لا توكسين. هاد لا توكسين هي اللي تسيركولي في الدم. دونك ما غاديش نصيبو بورديتيلا بيرتوسيس في لو سون. غادي زعما تروح للو سون تكون غير شويه. دونك لوجيكمون كون قاع نديرو ايموكولتور غادي نصيبوها نيجاتيف. علاش؟ باسكو ما كاينش بورديتيلا بيرتوسيس، يا ما كاينش كاع باسكو لا توكسين هي اللي تسيركولي وتخدم خدمتها، سينو كاينه بصح تالمو قليله ما نصيبوهاش في ليموكولتور. دونك ما غاديش تجي في لو دياغنوستيك ابري تقولي بور كونفيرمي بلي نصيبو باش نصيبو بورديتيلا ولا كوكلوش نديرو ايموكولتور. سي با لوجيك. اوكي صح. كاين دوطخ باكتيري اللي يديرونا لا ميم شوز، يقعدوا في بلاصتهم ويرسلوا لي توكسين تاعهم باش يسيركولو في الدم وهما يديروا لا باثوجيني. دونك شكون هما؟ جمعتهم في امو اللي هي كوندويت، باسكو لا بكتيريا قاعده في بلاصتها ولا توكسين est conduite vers le sang ou vers les organes. Donc le C تاع conduite coqueluche au choléra. D diphtérie. le T تاع tétanos. وكاين تاني شي قله ما قريناهاش ولا شي شله ولا مش عارف كي تنقرا، المهم بلونغلي شي قله. Donc les facteurs de virulence هما la désine ou la toxine. نروحو شويه لا كلينيك. Donc شدير لنا البورديتيلا بيرتوسيس عند l'enfant سموها لا فورم كلاسيك. شوفوا عند البورديتيلا بيرتوسيس نتفكروا لو باك تاع لو كوك اللي يشبه للرقم 7. دونك لانكوباسيون فيها 7 جور سيلونسيوز ما عندنا aucun symptôme. بعد تجي لا فاز كاتارال اللي فيها تاني من 7 à 15 جور. على بها قلت لكم تفكروا لو باك تاع لو كوك. كاتارال هي زعما تشبه اون غريب اللي فيها يسيل، عندها اون فيفر موديري، عندها اون تو، غينو فارنجيت نورمال. سي بور سا بزاف الناس لي ميدسان يحسبوا باللي في لا فاز كاتارال يخافوا من البورديتيلا بيرتوسيس. دونك قالك لا كونتاجيون تكون ماكسيمال. سي بور سا لونتيبيوثيرابي في هاد لا فاز اللي هي كاتارال الي efficace la plus efficace. Après la phase d'état اللي هي مميزة للكوكلوش اللي فيها لا تو بصح كي دايرة اون تو اللي هي تشبه لو شون دو كوك. Ce sont des quintes de tout séparées d'une aspiration sifflante où la respiration elle est inefficace tellement la personne تكون غير توسي après la respiration تكون ماشي مليحة. Donc l'oxygène ما غاديش يوصل efficacement les organes. C'est pour ça déjà le malade غادي يكون turgescent et aussi بسبب هذاك l'effort de tout répété غادي le patient هذاك وجهه يحمر و les conjonctifs تاعه يحمروا. Donc conjonctif, turgescence du visage et injection conjonctivale. La dernière secousse غادي في التالي مورا ما يكحو كاع اكسبكتوري. يقد هاد لو مالاد تجيه دي فوميسمون تالمون بسبب الكحة تجيه دي فوميسمون. aussi il faut savoir que ما كانش une fièvre في la phase d'état عكس la phase catarrhale. et aussi le malade entre la toux entre les quintes de toux يكون asymptomatique. تشوف il se plaint de rien. صح. علاش ديجا عندنا لا تو في لا كوكلوش؟ تتفكروا لا ديزين اللي هدرنا عليها اللي تباراليزينا لي سيل فيبراتيل؟ صح. لي سيل فيبراتيل اللي شبهوا المصلحه خدمتهم يوخروا لنا لو ميكوس ريسبيراتوار يطردوه كي شغل. صح. لو ميكوس ريسبيراتوار من غادي تصرنا اون ليست تاع هادو لي سيل غادي يقعد في بلاصته. دونك غادي يبلع عنا لي برونش وكاع.
le diamètre تاعهم ينقص. Donc comme un mécanisme réflexe تصرى une toux. Donc c'est pour ça عندنا هاد لا تو اللي تميز لنا لا كوكلوش بسبب لو ميوكوس اللي راه قاعد بسبب لا ديزين اللي بلوكت لنا لي سيل. ليفولوشن قلت لكم نتفكروا السات تاع لو بيك تاع لو كوك. دونك 7 à 10 semaines هي 8 à 10 semaines بصح حنا نقولوا 7 à 10 semaines. après les تو هادوك ينقصوا ويولوا moins sévères صح. اوكي عند le nourrisson elle est grave بسبب les complications. premièrement elle est fréquente عند l'enfant من يكون قل من عام. surtout les مشي vaccinés ils sont plus réceptifs. et aussi قلت لكم grave parce que les complications شو هما هادو les complications. donc بسبب لاتو يكون كاين un manque d'oxygène. donc يا asphyxie يا même apnée اللي تقد دير لنا une syncope. aussi بسبب لاتو l'enfant ما غاديش ياكل غاية même غادي تكون accompagné بالك مع des vomissements. donc هادو complications nutritionnelles. neurologique عندي لا توكسين تاع الكوكلوش ولا لا كوكلوش تقد دير لنا une encéphalopathie صح. les complications respiratoires عندي l'encombrement اللي غادي يكون في لي برونش غادي يدير لنا une bronchectasie بسبب l'encombrement تصرى une surinfection. و بسبب لو diamètre من يكون قليل تاع الاخر تصرى une hypoventilation. donc هذه هي لا gravité تاع لا كوكلوش. لا létalité تاعها surtout عند les nourrissons. عند l'adultes غادي تجينا une simple bronchite subaigu ولا chronique normale كحة وشوية حمى وهذا مك. pour le diagnostic في المرحلة في لا فاز ديتا غادي يكون كلينيك باسكو قلنا هذيك لاتو elle est pathognomonique. في لي فاز الاخرين غادي نشكو ونروحوا للبارا كلينيك اللي هي شنو غادي نديرو FNS غادي نصيبو اون hyperleucocytose à lymphocyte parce que système immunitaire hyperplaquetose je sais pas عليه قالك ما نصيبوش انيمي وما نصيبوش لا في اس نورمال ما نصيبوهاش بزاف اكسيليري نورمال ولا سوب نورمال. après البكتيريو بون ما نديروش كولوراسيون باسكو قلنا لا كوكلوش غادي نصيبو السبيسيمون غادي نصيبو فيه قليل لي باكتيري. نديرو طونك قلنا ما نقدوش نديرو ايموكولتور دونك نجيبو لو سبيسيمون من اكويفيوناج نازال نحطوه في لو ميليو دو بوردي اي جونغو. بوردي جونغو هو اللي اكتشف هاد البكتيري مسكين فرح بروحه سماها بورديتيلا سما لو ميليو بوردي مهم. دونك هذا هو دونك في لو ميليو دو بوردي اي جونغو ديريكت بليمينوفلوريسونس ولا البي سي ار ولا après culture 30% elle est positive. après وعندنا لا سيرولوجي عندي 2 mois d'intervalle plutôt 1 mois d'intervalle ما نجو نديروها وتخرج يكون لو مالاد ريح ديجا. anyway هادو هما لي زيكزامن باراكلينيك اللي نكونفيرمو بهم لا كوكلوش. اوسي عندي لا راديوغرافي ثوراسيك غادي نصيبو لو بومون كوكلوشو زعما ان سيندروم برونشيك نصيبو اتيليكتازي باغ اكزومبل ولا نصيبوها نورمال تاني ما نقدو نصيبوها نورمال. وللتذكير كما قلنا لا تيليكتازي نصيبو فيها لا ريتراكسيون كيما هنا نشوفوا لا ريتراكسيون تاع تراشي ريتراكسيون تاع لا سيسور لا ريتراكسيون تاع لا كوبول دونك فيها لا ريتراكسيون. et pour le diagnostic différentiel عندي n'importe quelque chose اللي ديرنا une toux par exemple عندي un corps étranger عند un enfant ولا عندي allergie ou la compression trachéale par une tumeur ou la adénopathie, tuberculose, mucoviscidose, cardiopathie congénitale aussi ديرنا une toux une laryngotrachéite infectieuse ou une pneumopathie à chlamydia ou adénovirus. anyway le traitement فقرتي المفضلة. donc n'importe quelle maladie contagieuse لازم نديرو لها isolement عندنا في لا كوكلوش 5 jours d'antibiothérapie et aussi نديرو لها une déclaration. la déclaration est obligatoire في لا كوكلوش. la prochaine fois ان شاء الله نمدلكم des mémotechniques على les maladies à déclaration obligatoire. لازم نحبسو لاتو عند l'enfant إلا كان
قل plus de 7 ans نمدوله les antitusifs لازمنا نسورفيوه pendant les quintes surtout pour les nourrissons parce que بالك تجيهم une apnée وما يشوفوهمش tant que عندنا des troubles alimentaires لازمنا نديرو hydratation et alimentation suffisante ومليحة et pour l'antibiothérapie surtout là كانت عندي une surinfection نمدو l'érythromycine c'est un macrolide donc تفكروا الR تاع pertussis والسين اللي جايه في الاريثروميسين والسين اللي جايه في الاريثروميسين تاني جايه في البيرتوسيس دونك السين والار اريثروميسين من بيرتوسيس اوكي صح لازمنا نديرو اوسي نمدو كورتيكوثيرابي الا كان عندي اون فورم غراف اوسي لازمنا نديرو دريناج برونشيك فونتيلاسيون بولمونير الا كان ما كان ونديرو اوسبيتاليزاسيون الا كان كاين سيانوز ou les formes عند النوريسون. Pour la prévention, نديرو le vaccin, ce sont des bactéries inactivées, نديروهم en sous-cutané ou en intramusculaire. L'association تاع هاد الفاكسان c'est une association تاع الديفتيري ou le tétanos ou le coqueluche ou le polio. نديرو في le 3e ou le 4e 5e mois ونديرو rappel في 18e mois après tous les 5 ans. زعما normalement في la première année primaire درناه مانيش عاقله عليه بصح في البروميير اني لي سام دارونا ان فاكسان بالك تاع لا كوكلوش انا مانيش عاقله كاش واحد يعرف يقول لي في لي كومونتير سي ان فاكسان لي ماشي ما عندهش ان ريسك اي افيكاس اي نحبسوا هذاك الغريان ما يروحش يقرا بوندون 30 جور ايفيكسيون سكولير بوندون 30 جور اي بسبب هاد لا فاكسيناسيون ولات لا كونتاميناسيون ما تجيش من عند لادولت ما تجيش من عند لونفون l'enfant ou تجي عند enfant adulte ou adulte enfant. La vidéo est terminée. Merci pour votre attention. Si vous avez des remarques, d'autres informations belles ou j'ai fait une faute, merci de laisser un commentaire. N'hésitez pas à liker, à s'abonner et à partager la vidéo. On se revoit Inch'Allah dans une autre vidéo ou une autre conduite à tenir. من هذاك الوقت إن شاء الله اهتموا بأنفسكم وبمن تحبون. سلام.